هذه الوصفات التي سوف أقدمها بهذا الفيديو تناسب جميع أنواع البشرة، سواء كانت العادية أم الدهنية أم المختلطة وحتى الحساسة منها. والنتيجة التي تريدين الحصول عليها تبدأ بالظهور بعد 7 أيام فقط، أي بعد أسبوع من استخدامك المنتظم لهذه الوصفات. بالنسبة لأول وصفة بوصفة الفازلين، كريم الفازلين، إذا كانت بشرتك من النوع الذي لا يتحمل وصفات الفازلين، تابعي معي الفيديو للأخير، سوف أقدم لك بديل كريمة الفازلين. أولا نأخذ الفازلين، أي نوع فازلين متوفر عندك، خاصة إذا كان من النوع الطبي الموجود عند الصيدلية، أو يمكن استعمال الفازلين الخاص بالرضع. نأخذ ملعقة كبيرة من الفازلين ونضعها على حمام مائي أو على نار هادئة، تكون النار هادئة، قلت حمام مائي أو على نار هادئة من أجل تذويب الفازلين. نقوم بتذويب الفازلين جيدا، قلت على حمام مائي. الحمام المائي هو طبعا ماء مغلي، وفوقه إناء، نضع إناء بهذا الشكل من أجل تذويب الفازلين بهذه الطريقة إلى أن يذوب نهائيا. ملعقة طعام كبيرة، يمكن مضاعفة المقادير من أجل عمل كمية كبيرة لإزالة جميع تجاعيد الوجه، ليس فقط الجبين وحول العيون، وكذلك يمكن استعماله على اليدين، ويمكن استعماله كذلك هذا الكريم لكامل الجسم، الرقبة وكامل الجسم. له فوائد أخرى عدا إزالة التجاعيد، كذلك ممتاز للتفتيح. بعدما يذوب الفازلين بهذا الشكل، نضيف عليه 2 ملاعق صغيرة من دبس التمر. بديل دبس التمر يمكن هنا استعمال العسل أو دبس الرمان، أو يمكن استعمال كذلك العسل الأبيض أو أي نوع من العسل المتوفر عندك بديل الدبس. هنا كذلك هي مكونات فعالة، ونخلط جيدا المكونات بهذا الشكل. ثم نضيف هنا صفار نصف بيضة لهذه الكمية، صفار نصف البيضة، ونخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض بهذا الشكل. تابعي معي الطريقة جيدا حتى تنجح معك الوصفة. قلت في 7 أيام فقط نلاحظ النتيجة. ثم نضيف هنا كبسولات الفيتامين إي، كبسولات الفيتامين إي، كبسولتين من الفيتامين إي. يمكن استعمال الزيت، نصف ملعقة صغيرة من زيت الفيتامين إي، ونضيف نصف ملعقة صغيرة من زيت الزيتون، نصف ملعقة صغيرة من زيت الزيتون لهذه الكمية، ونخلط جيدا. طبعا الكريم بعدما يبرد سيتجمد هنا، لأن الفازلين قمنا بتسخينها من قبل. ثم يحفظ هذا الكريم في برطمان من زجاج من أجل استخدامه على بشرة الوجه. قلت يستخدم حتى لكامل الجسم وكل الأماكن المتواجد بها التجاعيد. ونتحصل على هذا الكريم. طريقة الاستعمال دائما وصفات الفازلين وزيت الزيتون تستخدم ليلا قبل النوم حتى لا تسمر البشرة. نقوم بغسل البشرة جيدا بالغسول المناسب أو الصابون المناسب. نجفف البشرة
وبعدها نطبق هذا الكريم بلطف على بشرة وجهك، دائما بداية بالرقبة وكامل بشرة الوجه من الأسفل إلى أعلى. نقوم بتدليك خفيف لدقيقتين أو 3 دقائق، قلت من أسفل إلى أعلى، وبالنسبة للجبين كذلك من أسفل إلى أعلى. ونترك هذه الخلطة لمدة 2 ساعات قبل الذهاب إلى النوم، لنتذكر جيدا أن البشرة تحتاج إلى 1 ساعة تقريبا كي تقوم بامتصاص الكريم. وبعدها قبل الخلود إلى النوم بعدها نقوم بغسل البشرة بالغسول كذلك، لأن الوسادة قد تمتص جزءا من هذا الكريم، لهذا ننتبه. قلت يوضع 2 ساعات فقط للبشرة قبل النوم، وبعدها نقوم بغسل البشرة. نستمر على عمل هذا الكريم بشكل يومي. قلت النتيجة في 7 أيام، آمن للحوامل، للمرضعات، الرجال، كذلك بالنسبة للبنات الصغار، من أجل تفتيح البشرة وإعطائها النضارة. يمكن استعمالها من 10 سنوات فما فوق. صلاحية هذا الكريم تدوم في الثلاجة، مكان بارد، شهر كامل. ننتقل الآن لعمل الوصفة الثانية. إذا كانت بشرتك من النوع الذي طبعا ينزعج من وصفات الفازلين، نحتاج لبياض بيضة. هنا بياض بيضة نضيف عليها قطرات من الليمون، عصير الليمون أو الخل، حتى طبعا هنا نعقم بياض البيض. بعدها نقوم بخلط بياض البيض جيدا، نخلط جيدا بياض البيض حتى نتحصل عليه بقوام ثلجي. ثم نضيف ملعقة صغيرة من الزبادي الطبيعي أو يوغورت طبيعي أو الروبا. ونضيف المكون الثالث هنا كذلك ملعقة صغيرة من الترمس المر. الترمس المر هنا بديله هو الحمص، مطحون الحمص أو فرينة الحمص أو دقيق الحمص متوفر، يمكن طحن الحمص في البيت. والترمس المر كذلك متوفر عند العطار. بديل هنا الترمس المر أو الحمص يمكن استعمال نشا الأرز، كذلك هي فعالة في هذه الوصفة. ونخلط المكونات جيدا. بالنسبة لصاحبات البشرة الدهنية والغير حساسة نضيف ملعقة صغيرة من عصير الليمون. بالنسبة لصاحبات البشرة الجافة جدا نضيف ملعقة صغيرة من زيت السمسم، مفيد جدا لصاحبات البشرة الجافة جدا وفعال لإزالة التجاعيد. بالنسبة لصاحبات البشرة العادية يمكن إضافة زيت الفيتامين إي، نصف ملعقة صغيرة، أو كبسولة الفيتامين إي أو كبسولة الأوميغا 3. هذا الماسك يطبق 2 مرات في اليوم صباحا ومساء لمدة ربع ساعة، واستعماله يكون بشكل يومي. النتائج كذلك تبدأ في الظهور في أول 7 أيام. يمكن استعماله للحوامل، للمرضعات، للرجال، وكذلك الأطفال من عمر 10 سنوات فما فوق. آمن وليست له أي أعراض جانبية. صلاحيته تدوم 3 أيام في الثلاجة، وبعدها يمكننا تجديد الوصفة. بالأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة من الله وبركاته.